علاش ما ال pistache ما كاينش في المغرب؟ وغالي، مالي على ال pistache غالي عليك. ال pistache غالي عليا اختي، ندير انا عا كاوكاو. ديرها بالكركاع. ولا كركيعات. ديرها بالكركاع، تجي زوينه، تجي حسن، تجي زوينة ديال الكركاع. شتي الطريقه؟ شتو، لا عارفه ليها. شتو انا ديال قالت لي غنديرها دابا. ياه. اما غنديرها بالليل دابا الولده ولا بسم الله. ايوا امي. عبد الله. لاباس ولباس، عجبتك الحيمه؟ وحنا كناها اللي ليها ليها، اش غندير؟ وكي دايرة نجاة؟ لاباس؟ وفين بشرى؟ وكي دايرة بشرى؟ لاباس عليك؟ هانيه؟ اليوم كون راك في تيادله. كي داير مصطفى، ايمن، كلشي لاباس؟ سلم عليهم وصالحه والوالدة العيطات. هي بدات، هي بدات. تهلا في راسك. شكرا على ولادي، تطلع عليهم دائما، شكرا، لا يخطيك. الصباح وحنا تنصلحوا في الحوايج، انا تنصلح داكشي المعقد بحال القوامج وداكشي والشعيبيه، الفاطي، les bords ديال الناموسيه، داكشي المسرح. ايوا صلحنا واحد اربعة البانيوات تقريبا ما بين الفاط وما بين كلشي، صلحنا وسالينا. ايوا قالت لك اللهم نصلحوا انا وياك بنيتي مع الغوات مع خوتي. كل دار ما خصها مشاكل. قلت لكم، قالت لي هكا ولا بنات العيالات يبقى يضحكوا عليك. عرفتوا شنو لقيت البنات؟ والله العظيم كون غير كتشاورني اما نقول ليها لا. هذيك المرة تتعاوني، لقيت شحال من مرة بنتها لابسه حوايج جوليا، سبرديلاتها، les bottes ديالها دوك اللي صغاروا عليها. normalement بغيت نخليهم لبنت خويا لحقاش شوية صغار من جوليا، تتهزهم تديهم بلا ما تشاورني، تتهز ليا الحوايج ديال جوليا. هادشي غير اللي شفت بنتها لابسه في الحضانه، علم الله شنو هزه تاني اللي انا ما رداش البال. انا ما تنعقلش على حوايجي وما تنعقلش اش فين تنحط وما تعيط تنحطهم بلا ما نعقل. زعما مازال ما جابتها الفرصة باش نقولها ليها، مازال ما جابتها الفرصه. عرفتوا؟ قالت لي ماما ما يمكنش تكون هي تتشاورك بغاتهم، قول ليها ماشي مشكل، علميني، قولي لي راه بغيت هاد الحوايج ديال جوليا وعطيهم ليها في سبيل الله، ولكن تتهز بلا ما تقول. ومنين مشيت للطاليان هاد المرة اللي فاتت عقلت وقلت لكم راه بغيت نصبغ الدار، غنقول لها تجي تصبغ ليا هي وراجلها. ملي جيت قالت لي درت انا 33 ساعة وراجلي درت 28 ساعه. جاتني انا بزاف، لحق الصبغ غير الدار الدروج والدار لتحت. 28 ساعة في 33 ساعه، عرفتوا شحال جابت من ساعه؟ ومع ذلك سكت، ما قلت حتى حاجه. قلت انا المهم صبغوا ليا، ما بقاش تحاسب على الفلوس ولا، وانا اصلا فياش محاسبه وما تنحملش الناس اللي تيتحاسبوا.